أنا أخت عمر وعندي نحكي معاه. فين؟ تفضل. أنا ما في بالي في أنت معاد معاه وصارت حتى مشاكل بيناتكم. عم راجع يحكي لي عليه، قال طفلة عاقلة ومتربية وعجبتني بروحها. حب يكلم أمي، أنا هي قالت له كان عاقلة كان متربية كان بنت ناس بالطبيعة وكذا. قالت لي ربي يخلي فيه الخير. عمر معناها قال هكا معناها. اي يعني انت عندك شك في روحك، خاطر هو معناها كبس ماما نطلبها احكي معاها دراسات وكذا، اما عندها شروط. تعرف انت عيلتنا محافظة كما نقولوا احنا نزم وما بابا حاج وامي تصلي وكل شيء، هو تحكي عليك خاطر ما نعرفوا يعني طفله زواليه وباهيه، فما عندك حاجة كهو مش كانك مش متدينه، فهمت؟ لازم واحدة مستورة الصراحة. اسمع كلامي انت ما تحب حتى مخيرة، كان تحب تعمل على روحك. اما والله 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 نصحت فيه انا ونصحت في امي انا والناس يا بالزين، والله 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 ما قبلت كان ما قالها انا غدوه نتيجة في الثورة في الخيمة. شو نقول لك معناها انا عمري نحبه، معناها ما نقولوش ليه، لازم معناها نحكي مع امها ونقول لها كل شيء، معناها لازم نحكي لها الحكاية هذوما الكل ونشوف معناها ونكلمه هو، لازم نحكي انا وياه زاده. انا هكا عملت اللي عليا خاطر ما تعرف تصور. عديها لي نحكي معها. الو oui مريم. oui ça va؟ ça va. باهي سمعت الكلام اللي قلت لكم ايما ولا احلام؟ سمعت هاي. سمعت. باهي شنو رايك انت؟ شنو نقول لك، هاك حكيت معها قلت لها صاي اموري الكل توا اللي عملته الكل تحت الماء، دخلت بعضي. امي تحب تقابلك غدوه، امي تحب تقابلك غدوه. اي normal عادي نقابلها وقت تحب تكلمني تقابل. تحبك تلبس الخمار، هي توا تحب تشوفك بالخمار خاطر انا قلت لها راهي متحجبه. مش علاش قلت لها راهي متحجبه؟ علاش من الاول هي تحب هكاك، هي تحب هكاك. ما يصيرش معناها انت تحبني نتحجب باش غدوه نمشي نقابل امك. انا نمشي لها مانيش متحجبه ونحكي معاها ونقول لها معناها هذيك حاجة، معناها اذا كان تحب نوصل حاجة باهيه كما تحكي غدوه لازم تمشي لها بالخمار، والا كان عندك نقاب de préférence. نقاب. من بعد نحيه نعرس ونوصل نعرس ونحيه. لا لا علاش باش نعملوا انا باش نعملوا بجوج تكيكه على العينين ومن بعد نحيه؟ لا تحب تقعد به اقعد به، المهم انا نحبك تقابل امي يا بالنقاب يا بالحجاب. معناها انا مانيش عامله خمار ولا مانيش متدينه باش نجي معناها بليلة ونهار باش نعمل حجاب باش نمشي انا juste معناها باش نقابل انا امك، معناها خاطر امك تحب تشوفني متحجبه كهو. حتى من الحرام حرام. انت تو تصعب فيها، انت تصعب فيها تو. مانيش نصعب فيها، ما نحكي فيها. انا حكيت مع احلام اختي باش تجي تحكي لك الحكاية هذه باش تفهم انت. انا فهمتها. هي كهو معناها اي في قلت لها معناها لازم نخمش بليلة ونهار انا معناها تخمم قاعدة. معناها انا قاعدة اليوم لاباس عليا معناها شعري عريان، غدوه نقوم لامي والله ايش المشكل؟ على خاطري وعلى خاطرنا زوز. انت باش تاخذني انا مش تاخذ الحجاب ولا باش تاخذ عائلتنا. شنو نعمل لها امي هكاك تخمم؟ شنو نعمل لها امي هكاك؟ نفهمك. هي ما فما limite شنو معناها بتحب انا ندور عليهم دار دار معناها ما تحضروا لخطبتي ولا اي حاجة لما تبداو متحجبين ولا كيفاش؟ اي في الاستدعاء قول لهم هكاك صوتي ما تبدلش عليك. كل شوية خاطر بدات l'appareil تاع التليفون هكا يمكن تبدل هكا خاطر l'appareil هذايا نتاع راديو ميد donc صوتي تبدل. c'est bon c'est bon طيب نعلق.